بسم الله الرحمن الرحيم. week 2 limits lecture 2 limits investigations. إن شاء الله في محاضرة اليوم راح نتكلم عن what's a limit، وراح نعمل investigation لبعض الfunctions عندما x approach to some a value. Question يقول what's a limit. Suppose that a function f of x is defined in some interval خلال فترة معينة معرفة about x equal a قيمة except possibly at x equal a itself. إذا الدالة معرفة خلال فترة معينة ما عدا قيمة x equal a، ما عدا at القيمة a. Then we say that limit of f of x equal l as x approach to a. إذا قيمة الفانكشن f of x تساوي l قيمة l as x approach to a if the difference between f of x and l head to 0 as x get close and close to a. إذا أصبح الفرق بين الدالة f of x at البوينت a وقيمتها l، إذا أخذنا الفرق نجد أن الفرق قريب من الزيرو كلما اتجهت x إلى القيمة a. And note that f of a itself does not need to be equal a. ليس بالضروري أن تكون قيمة الدالة f of a تساوي l. Rather we are looking at what happens as x approach to a. إذا ننظر ماذا يحدث للدالة عندما تقترب ال x من ال a. راح نشوف some example وإن شاء الله يتضح الرؤية من التعريف. Example 1. Investigate the following limit. Limit sin of x over x as x approach to 0. لاحظ أن limit أو الفانكشن as x equal 0 راح تكون type راح تكون للتايب sin 0 over 0، واحنا نعرف sin of 0 is 0 راح يكون type 0 over 0. إذا الدالة غير معرفة خلال القيمة x equal 0، لكن احنا راح ندرس قيمة الدالة قريب من x قريبة من الزيرو، فراح نشوف قيمة الإكس قريبة من الزيرو، لأن at 0 نجد أن الدالة type 0 over 0 هي غير معرفة، فراح ندرس قيمتها من خلال اليمين عندما تقترب من الزيرو ومن اليسار، ونشوف إيش راح يطلع معنا النتيجة. أوكي. طيب ال f of x عندنا في السؤال f of x اللي هي equal sin of x over x، وراح ندرس عندما x تساوي، خلينا نكون قريب من الزيرو من جهة اليمين، راح ناخذ قيمة صغيرة 0.01. الآن راح نقول sin 0.01 over 0.01. ونحاول نستخدم الآلة الحاسبة calculator ونستخدم الراديان مود، فلو حسبت القيمة راح تطلع تقريبا 0.99983 وريبيت تقريبا. الآن لو جينا درسنا أخذنا قيمة الإكس من تقريبا اليسار راح تكون هنا قيمة سالبة يسار، راح ناخذ قيمة صغيرة سالبة قريبة من الزيرو، راح نقول مثلا minus 0.01. الآن نعوض في الفانكشن sin
minus 0.01 over minus 0.01 راح نحسبها، فلاحظ أن القيمة راح تكون 0.99983 ريبيت. لاحظ أن القيمتين متشابهة تقريبا أو متساوية، فبالتالي أن نستنتج أن الدالة limit of the function sine of x over x as x approach to 0 يكون. لاحظ أن القيمتين قريبتين من بعض وهي قريبة جدا من قيمة 1، فبالتالي limit راح يكون equal 1. نشوف example 2. investigate the following limit x approach to 2 خلال rational function المعطى. فلاحظ 2 إيش اللي راح يصير في المقام، إنه 2 minus 2 راح يطلع 0، ولكن لا يمكننا أن نقسم على 0. هذه القيمة راح تكون ب0، فبالتالي لا يمكن أن نقسم على 0 إذا عوضنا عن الإكس ب2. ولكن إحنا راح نقترب من القيمة 2 وراح نعمل investigation أو تحقق من النهاية. فالأف of x عندنا هي تساوي x squared plus 3x minus 10 over x minus 2. طيب لو أخذنا قيمة راح تكون عند 2، هنا 2 راح ناخذ قيمة من جهة اليمين قريبة من 2، وأيضا من جهة اليسار قريبة من 2، ونحاول نقارن بين القيمتين ونشوف النهاية. فلو افترضنا أن ال x equal 2.1، هذه القيمة من جهة اليمين قريبة من 2، فبالتالي راح نضطر نعوض في المعادلة، فراح يطلع 2.1 square plus 3 2.1 minus 10 over 2 2.1 minus 2. هذا ممكن تحسبه بالحاسبة، تقريبا راح يطلع معك الجواب 7.100، يعني تقريبا 7.1 قيمة. وإذا أخذنا قيمة الإكس من جهة اليسار راح يكون عندنا 1.9 ونعوض عنه في الفانكشن، فيطلع عندنا 1.9 square plus 3 minus 10 هذه القيمة راح تطلع تقريبا 6.9. لاحظ أن القيمتين قريبة من بعض. الآن لما x approach to 2 لاحظ أن القيمة تساوي كم؟ 7. إذا القيمة راح تكون الليمت هنا قيمة الفانكشن تساوي 7. شكرا لكم، وإن شاء الله ألتقي بكم المحاضرة القادمة. السلام عليكم.